باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد الذي له كل المجد إلى الأبد آمين. اليوم احتفال عظيم في الكنيسة، أنه عيد حلول الروح القدس. ما معنى العيد وما معنى الاحتفال؟ الرب يسوع المسيح بعد قيامته ظهر لتلاميذه وظل لمدة 40 يوم يعلمهم عن الأمور المختصة بملكوت الله، الأسرار الروحية اللي ما كانوش هيقدروا يفهموها قبل صليبه وقيامته وقبل ما يشع فيهم بروح القدوس. هذه الأسرار اللي ما كانوش هيقدروا يفهموها بدأ يفهمها لهم. في نهاية 40 يوم باركهم ووعدهم بأنه هيجي تاني، وأن ينتظروا موعد الآب، ينتظروا الوعد الذي وعد به الله البشرية على فم يوئيل النبي. ايه الوعد اللي وعد به الآب؟ قال لهم انتظروا تلبسون قوة من الأعالي متى حل الروح القدس عليكم. ثم أنه باركهم وانفرد عنهم وصعد إلى السماء. بعد 10 أيام أخر، يعني من القيامة إلى الصعود دول 40 يوم، من الصعود إلى يوم 50 دول 10 أيام. في يوم 50، وده كان من أساسه عيد 50، وهم مجتمعين في العلية. ايه العلية؟ البيت اليهودي ما كانش بيدخل الضيوف يدخلوا جوه البيت، فالبيت اليهودي كان يعمل صالة فوق السطح، السلم بتاعها من بره علشان يستقبلوا الضيوف في هذا المكان. فالصالة اللي فوق السطح بتاعة الضيوف دي هي دي اللي اسمها العلية، علية عالية فوق البيت. عشان كده لما بيقول والذي على السطح لا يدخل إلى البيت عشان يأخذ حاجته، طب خرج ازاي؟ انت لما تقرأ النص كده تقول طب خرج من البيت ازاي؟ لا، العلية السلم بتاعها من بره البيت. ففي هذه العلية اللي تساوي بلغة العصر بقى بالنسبة لنا انه عامل روف فوق العمارة بتاعته او البيت بتاعه، بيجتمعوا مع الضيوف بتوعهم وبيعملوا الأعداد بتاعتهم. ففي هذه العلية اللي كانت في بيت مرقس الإنجيلي، لأن مرقس الإنجيلي كان من عائلة متيسرة، فكان بيت كبير ويقدر ياخد كل الناس. في هذه العلية كان مجتمع 120 شخص من الكنيسة، منهم الرسل وآخرين، وهؤلاء هذه المجموعة 120 واحد دول كانوا
بيصلوا بقلب واحد بانسكاب امام الله من وقت ما الرب ارتفع عنهم وقال لهم انتظروا موعد الآب، وهم من وقتها معسكرين ومقيمين في العلية كل يوم يجتمعوا للصلاة والانسكاب أمام الله. يقول بقى لما حضر يوم الخمسين وهم بيصلوا كالمعتاد يوميا في الساعة التاسعة بالتوقيت، الساعة الثالثة بالتوقيت اليهودي، يعني تساوي 9 صباحا بالتوقيت بتاعنا. فجأة صار صوت كما من هبوب ريح، وظهر ليهم الروح القدس كأنه نار، ألسنة نار منقسمة على رأس كل واحد منهم، وامتلأ الجميع من الروح القدس. اللي حصل في هذا اليوم كان هو تحقيق وعد الآب، اللي هو ايه؟ اللي هو اني اسكب من روحي على كل بشر فيتنبأ بنوكم وبناتكم، يرى شبابكم رؤى، ويحلم عبيدكم أحلاما، وعلى عبيدي وإمائي أسكب أيضا من روحي في تلك الأيام فيتنبؤون. يبقى إيه هو الوعد اللي وعد به الله على فم يوئيل؟ الوعد هو إني أسكب روحي على كل بشر. ايه الجديد؟ الجديد نمرة واحد ان العطية والانسكاب صار للجميع، كل بشر، بما في ذلك عبيدي وإمائي. مفيش لا كبير ولا صغير، لا عبد ولا حر، الكل من حقه أسكب من روحي على كل بشر. الحاجة التانية انه طب ما الروح القدس كان بيجي زمان. الروح القدس كان بيجي يقول حل عليه روح الرب، ده بالنسبة للأنبياء. الرب يسوع قال لتلاميذه ايه؟ قال لهم عن الروح القدس هو ماكث معكم، ولكن بعد كده يكون فيكم. اللي كان بيحصل مع الأنبياء إن بيحل عليه روح الرب، ولكن الجديد الوعد بيتحقق اهو، إنه يكون فيكم. في فرق بين يحل عليه روح الرب وبين يكون فيكم. يعني أنتم هيكل الله وروح الله يسكن فيكم. الموقف اختلف بسبب مجيء المسيح. ايه بقى الاختلاف اللي حصل؟ الاختلاف اللي حصل ان الروح القدس صار بيسكن فينا. طيب، وايه معنى ان الروح القدس صار بيسكن فينا؟ هو ده بقى السر اللي انا عايز اكشفه لكم بنعمة المسيح الليلة دي. الانجيل بيقول
هكذا أحب الله العالم حتى بذل ابنه الوحيد. ولما بنيجي نقول يعني ايه بذل ابنه الوحيد، بتجاوب وتقول يعني مات على الصليب. هو الحقيقة كلمة بذل ليس معناها انه مات على الصليب. بذل يعني اعطى. قبل ما يكون نتيجة انه اعطى ابنه حصل ايه؟ فكرة وكلمة ومعنى بذل يعني اعطى، يعني لم يحتفظ به لنفسه لكنه اعطاه. ادي معنى بذل. اعطاه لمين؟ اعطاه لنا. فالاب السماوي بذل ابنه، اي اعطاه لمين؟ لنا. ارسل ابنه الى العالم. يعني ايه ارسل ابنه الى العالم؟ يعني ايه الشمس ترسل اشعتها؟ لما الشمس بترسل اشعتها، الاشعه دي بتبقى منتشره على الجميع. لكن الله لما بيرسل نوره ليس بيبقى بعترة يعني، ولكن الله لما يرسل نوره لازم يبقى مهدف. يعني بعته لمين؟ يعني يبقى النور خارج منه وبعته إلى مين؟ إلى فلان مثلا. ليس مثل الشمس المادية انه الاشعة تروح مطرح ما تروح واللي تيجي عليه يبقى حصل على الاشعة. لا، الله لما يرسل نوره لازم يبقى خارج منه الى فلان. طيب، هو ارسل نوره الحقيقي ابنه. ما هو يعني ايه ابن الله؟ ابن الله يعني الشعاع ابن النور. فهو شعاع النور، هو ابن النور. الله الآب هو النور. هو أرسل شعاع نوره. أرسل شعاع نوره أولا في العذراء يتجسد منها. يبقى أول مرحلة من مراحل دخول النور، شعاع النور إلى العالم، أول مرحلة كانت أن يتخذ جسدا، يظهر في الجسد. خد الجسد ده منين؟ أخذه من العذراء مريم. تجسد، ظهر في هذا الجسد. لما ظهر في هذا الجسد لقينا هذا الإنسان اللي مولود من العذراء مريم إنسان بياكل ويشرب ويمشي ويتعب وينام ويرتاح، إنسان. لكننا لقينا إن هذا الإنسان بيعمل أخص أعمال وأخص خصوصيات الله. يبقى بقى هو مش مجرد إنسان، هو إنسان لأنه أخذ جسد وشابهنا في كل شيء ما خلا الخطيئة وحدها. لكنه مش مجرد إنسان،
مش مجرد انسان. ايه الاختلاف؟ الاختلاف ان الجوهر الالهي شعاع نور الاب قد حل في هذا الجسد، عشان كده بيعمل اعمال الله، بيخلق من الطين عينين للي اتولد من غير عينين منذ ولادته، بيعمل أعمال الله. هو قال كده: إن كنت لست أعمل أعمال الآب الذي أرسلني فلا تؤمنوا بي. فهو إذن برهن على نفسه إن هو ابن الله، إن هو شعاع النور اللي مولود من النور. إيه البرهان اللي قدمه؟ إن هو بيعمل أعمال الله، ومحدش غيره قدر يعمل أعمال الله. وهو قال كده: إن كنت لم أعمل بينهم أعمالا لم يعملها أحد غيري، اللي هي خصوصيات أعمال الله. فرأينا مجده مجدا كما لوحيد من الآب. يعني إيه مجدا كما لوحيد من الآب؟ يعني لما يكون في رجل عنده ابنين والرجل يمتلك 1,000,000 جنيه، لما كل ابن من أولاده يرث نصف 1,000,000 جنيه. لكن لما يبقى عنده ابن واحد يبقى الابن يرث 1,000,000 جنيه. لما يقول كما لوحيد من الآب يعني له كل مجد الآب، كل مجد الله له، لأنه ابن الله الوحيد، شعاع نور الآب الوحيد الذي أتى إلى العالم. أتى إلى العالم في أول مرحلة بأن تجسد، وبعدين لما تجسد وعلمنا وأظهر لينا الآب وكمل فدائنا وخلصنا، ما يزال هو حاجة وإحنا حاجة. يعني النور اللي فيه ما دخلش جوانا، احنا اتعلمنا فهمنا منه، لكن لغاية المرحلة دي النور اللي جواه ما اتنقلش ودخل جوه كياني وجوه كيانك. عشان كده الرب يسوع المسيح له المجد قال لتلاميذه ايه بقى؟ قال لهم: انا ارسل اليكم الروح القدس، روح الحق الذي لا يستطيع العالم ان يقبله، لانه لا يرى ولا يعرفه، واما انتم فتعرفونه لانه ماكث معكم ويكون فيكم. وبعدين: لا اترككم يتامى، اني اتي اليكم. لما ارسل اليكم الروح القدس لن تكونوا بعد يتامى. يعني ايه بقى؟ انا اتي اليكم، ده المسيح بيتكلم اهو وبيقول لتلاميذه وكل السامعين وانا وانت، بيقول ايه؟ اني اتي اليكم. هذا المجيء بقى اليك، يبقى في التجسد اتى الى العالم جملة، ظهر في الجسد. لكن دلوقتي وهو بيتكلم عن مجيء الروح القدس
بيقول آتي إليكم. يبقى آتي إليك، آتي إليك شخصيا. يعني هنا هو يأتي إلى كل واحد فينا في الروح القدس. ومن هنا بيبتدي الفصل والفرز في الاستجابة. يعني ايه؟ يعني هو أرسل روحه القدوس إلى الجميع، ولكن إلى خاصته جاء وخاصته لم تقبله. يبقى هو أرسل الروح القدس وخبط على كل باب، وليس إنه اختار ناس يروح لها وناس رفضها، لا بالعكس. ده هو خد في وسط التلاميذ بتاعه واحد زي يهوذا، مع انه عارف ان يهوذا الشيطان لازم ياخد فرصته. ما يمكن لما يعيش في وسط التلاميذ ويشوف المعجزات بتاعته حياته تتغير، ياخد فرصته. فهو عارف هو مين. ألستم 12 اخترتكم وواحد منكم شيطان. طب وتاخدوا ليه وهو شيطان؟ ياخد فرصته. حتى لما خانوا وباعوا بقبلة برضه جذبه إليه وقبله وعاتبه بقبلة تسلم ابن الإنسان. يعني الله بيرسل نوره وروحه إلى الجميع، ولكن الفرق بيبتدي من مين فتح الباب بالإيمان طبعا وقبله، فتح له لكي يدخل إليه. من هنا بقى بيبتدي الفرق ليس من ان الله اختار ناس للايمان واختار ناس لغير الايمان. غير صحيح. الله بيرسل الدعوة الى الجميع بدون استثناء. الفرق والتمييز بيبتدي من نقطة مين قبل الدعوة، مين فتح قلبه عشان يدخل النور، مين قال له أهلا وسهلا اتفضل، ومين قفل الباب في وشه. يعني ايه فتح الباب وقفل الباب؟ الباب ايه دلوقتي؟ قلبه. وفتح ازاي؟ صدق وآمنوا وقبل وقال أطاع فيدخل. أنا ممكن أقول بالفم كلام كتير كويس، بس قلبي ما فتحش الباب، قلبي ما قبلش، قلبي ما اختارهوش، قلبي ما قطعش. فيبقى شعب يكرمني بشفتي وأما قلبه فمبتعد بعيدا عني. ولكن الذين قابلوا، اللي فتح الباب، أعطاهم سلطانا أن يصيروا أولادا لله. أهو لا أتركهم يتامى، أهو إني آتي إليكم. يعني إيه أنا ببقى ابن لله؟ هو ربنا بيولدني، أنا بتولد؟
اللي مولود من النور هو شعاع النور، هو ابن النور، بس هو ابن وحيد. امال ازاي انا ببقى ابن لله؟ لما الابن النور، شعاع النور اللي مولود من النور، الابن الحقيقي بيسكن فيا، بيحل فيا، انا ببقى ابن بواسطته، ببقى ابن بالنعمة، بالابن الحقيقي، بالمسيح. لما المسيح بيبقى فيا ببقى ابن. طب والمسيح يبقى فيا ازاي؟ طبعا انت رايح بذهنك للمسيح بهيئته الجسدية وهو في الجسد، وتقول الله، والمسيح دلوقتي وانت متخيله بالهيئة الجسدية هيبقى فيا ازاي؟ الجسد ده يدخل جوايا ازاي؟ هو احنا بنتكلم على الهيئة الجسدية، ولا بنتكلم على النور اللي نازل من السماء؟ إن كنا قد عرفنا المسيح حسب الجسد، لكننا لا نعرفه الآن بعد حسب الجسد. امال دلوقتي بنعرفه حسب ايه؟ حسب الروح القدس. يبقى هو النور نفسه هيجي في الروح القدس. يبقى لما يجي الروح القدس بيجي المسيح، بيجي النور نفسه في الروح القدس، ويدخل ويسكن في قلبي وروحي ونفسي وعقلي وجسدي وكياني من جوه، ينور من جوه، ويفيد ويفرح ويبارك من جوه، فيشع في كياني بالحب، بالفرح، بالمجد، لأنه سكن فيا. بيقول ايه الإنجيل؟ كان النور الحقيقي الذي ينير كل إنسان آتيا إلى العالم. النور الذي ينير كل إنسان، وليس ينير لكل إنسان. لأن لما يقول لكل إنسان يبقى أنا ماسك مصباح وماشي من بره. لا، هو مش بيقول ينير لكل إنسان، هو بيقول ينير كل إنسان، ينوره من جوه، يقبل النور. السؤال اللي كل واحد فينا محتاج يسأله لنفسه: يا ترى النور دخل جواك ولا ما دخلش جواك؟ طبعا كل واحد متعلم الإجابة إن هو لما اتعمد قبل الروح القدس، وهو نايم على هذا التعليم من غير ما يتعلم تعليم الآباء القديسين اللي قالوا اجعل من توبتك معمودية ثانية. يعني ايه؟ يعني انت اتعمدت وانت طفل صغير، لما كبرت لازم يجي عليك اليوم تجعل من توبتك معمودية ثانية. يعني مش هنعمدك تاني ولا حاجة، لكن يعني تجعل توبتك عهد قبول حقيقي للمسيح، فتجدد معموديتك وتجعل من توبتك معمودية ثانية، وتقتبل قوة الحياة ويفيض ويحل فيك المسيح. يبقى اللي أخدته وانت صغير اتختم عليه
وتوافق عليه بإرادتك وانت كبير، وتثبت بمشيئتك وانت كبير، قابلته. إرادتك اهي، لازم إرادتك تقول قابلته. العطية والميراث اللي اتكتب باسمك وانت صغير، لازم لما تكبر تروح البنك وتقول ان انا بلغت سن الرشد وانا عايز دلوقتي الحساب يتنقل باسمي. هو كان باسمك من زمان، بس ما كانش من حقك تتصرف فيه. لما تبلغ لسن الرشد تروح تمضي ويبقى من حقك تتصرف فيه. العطية اللي اتعطت ليك وانت صغير مش هيبقى من حقك تستمتع بيها إلا لما بإرادتك وانت لما كبرت تروح تمضي تاني وتقول أيوة قبلته، فيبقى من حقك تستفيد كده انت قبلته. يبقى ما ينفعش تتكل على اللي اتعمل ليك وانت صغير من غير ما تبرهن على انه بقى ليك بانك قابلته. اللي لسه قايله دلوقتي، اجعل من توبتك معمودية ثانية. وارجع اعيد السؤال واقول: الذين قبلوه اعطاهم سلطانا ان يصيروا اولادا لله. انت قبلته وفتحت قلبك ليه لما بقيت كبير وواعي، ولا نايم على اللي اتعمل ليك وانت طفل في المعمودية؟ اذا ما كنتش عملت كده وانت كبير وواعي، احب ابلغك انك لسه ما قبلتوش، وانك لازم تقبله بارادتك. واذا كنت عملت كده وانت كبير وواعي وقبلته بارادتك، احب اسالك السؤال بصيغة تانية واقول لك: هل لما قبلت الروح القدس بارادتك حافظت عليه، ولا طفأت الروح القدس واحزنته؟ هو في حاجة اسمها انه النار او النور اللي خدته ده ينطفي؟ طبعا. لا تطفئوا الروح الذي به ختمتم ليوم الفداء. ده في وصية الرسول بولس بيوصي المؤمنين وبيقول لهم لا تطفئوا الروح. هو انا اقدر اطفي الروح؟ طبعا اقدر اطفيه. وده ايه اللي يطفي الروح فيا؟ ان انت بدل ما يكون عندك نار، بدل ما تضرمها وتخليها تتوهج، تدلق عليها برودة مية تنطفي. بدل ما تقعد تصلي وتتوب وتعيش في القداسة، فالنار نار الروح القدس تتوهج فيك، تسيب نفسك للخطية، فلكثرة الإثم تبرد محبة الكثيرين. الإثم يطفي المحبة وتطفي الروح القدس. لا تطفئوا الروح. يبقى ممكن ناس ما اختارتش بإرادتها وما طلبتش انه يضطرم فيها، ما فتحتش بإرادتها واكتفت على اللي قالوه لها وهم أطفال، انك انا عمتك وانت بيبي وخلاص على كده، ما كملش الإنجيل. الذين قبلوه. أنا واقف على الباب وأقرع، إن سمع أحد صوتي وفتح أدخل إليه. ما فتحلهوش، نايم على الكلام اللي قالوه له هو بيبي، أو اللي فتح له في يوم من الأيام بعد ما فتح له
أطفأ الروح القدس وبقت عيشته زي عيشة اللي ما يعرفش حاجة عن المسيح، فبقت حياته غم وهم. أعيد السؤال تاني، لو كنت فتحت له وأتى الروح القدس يبقى المسيح جه في الروح القدس، لأن احنا دلوقتي مش بنتعامل معاه بالجسد. الصورة الذهنية اللي بالجسد دي تغيرها بقى، لا نعرفه حسب الجسد لكننا نعرفه حسب الروح. فهل أتى المسيح في الروح القدس ودخل وسكن في قلبك وفي حياتك أم لا؟ حد بعت لي وقال لي في قناة من القنوات بتاعتنا، بيقول لي يعني عملت حلقة عن الإلحاد وملحدين واستضافت شباب ملحدين، فاتفرج على الحلقة دي. فأنا فعلا فتحت التلفزيون وجات على الحلقة دي. المهم قعدت أسمع الحوار اللي بيدور بين المذيعة، وهي جايبة قسيس وجايبة شيخ وجايبة شاب خادم مكرس جميل حلو، كل واحد قال اللي عنده. فابتدت هي تطرح الأسئلة على القسيس وعلى الشيخ، لا تقول له ايه، وابتدت تطرح الأسئلة على الشاب اللي ملحد ده، وليه هو ملحد. الإجابة سهلة أوي يا جماعة. هذا الشاب ملحد لأن الله اللي كلموه عنه إله مفزع. بيقول ايه هذا الشاب؟ بيقول لو ربنا مصر يودي الناس للنار انا مستعد اروح النار بشرف، لان انا ما عملتش حاجة. المهم في عبارة هذا الشاب انه اللي بيعرفوا عن الله النار، والصورة والعلاقة اللي بينه وبين الله النار، ما يعرفش عنه غير كده. يعني الصورة اللي قدموها لهؤلاء الناس عن الله صورة مفزعة، جعلت هؤلاء الناس يهربوا من الإيمان ويرفضوا الله. لكن لو كان هؤلاء الناس تذوقوا معنى ان النور يدخل الى كيانه ويشع في كيانه بالفرح والحب والبهجة، الحضرة الإلهية الفائقة اللي ما يعبرش عنها، لو كان داء الحضرة الإلهية شكلها ايه، ما كانش شاف الله بالصورة اللي هم عبروا عنها. يبقى المشكلة مش كلام، والمشكلة مش وعظ، والمشكلة مش عافية على حد. واحد منهم من الشباب قال كل بيت فيه محكمة تفتيش اتهام ان للملحدين ان احنا كفرة، واحنا مش كفرة ولا حاجة. الشاب بيتكلم عن ما يحدث، انه بدل ما يكون فيه حد يقدر يخليه يشوف حقيقة النور،
النور ينفجر في قلبه، اللي موجود تكفير واحكام وانت كافر وانت وحش الى اخر الكلام. انا بقول ده بالمناسبة علشان اقول انت اللي بتسمعني، وانت اللي بتحتفل بعيد حلول الروح القدس، هل المسيح النور الآتي من السماء دخل إلى قلبك، فتحت ليه ودخل وسكن في قلبك أم لا؟ السؤال يحتاج إلى مواجهة عميقة وليس أوهام، لأنه مش ممكن يكون النور دخل إلى قلبك من غير ما يكون بيشع في كيانك وبيشع وبيخرج منك. النور بيشع فيك وفي قلبك وفي كيانك وبيفيض منك، والناس اللي بره شايفاه بيشع منك أم لا؟ المسألة مش محتاجة خداعات، مش محتاجة أوهام. ليس لأنك عضو في هذه الكنيسة اللي بوعظ فيها ويبقى اللي بيحضروا الكنيسة بتاعتي خدوا المسيح وحلوين، واللي ما بيحضرش الكنيسة بتاعتي ما خدش المسيح. لا، ملاش دعوة بكنيستي وكنيسة الجيران، لا دعوة بالواقع. هل اللي بيسمعني ده خد المسيح ولا ما خدش المسيح؟ ملاش دعوة بالعظة اللي انا بقولها، ليها دعوة بواقعه. هو فتح له، دي اختيار شخصي، ملاش دعوة بوعظتي، باختياره الشخصي. ومن هنا اعيد تاني واقول انت اختيارك الشخصي اتحقق وفتحت له ودخل النور وباين في حياتك النور ومنور ومطفتهوش لغاية دلوقتي ام لا؟ اذا كانت الاجابة لا، يبقى الفرصة ما راحتش منك، لانك ممكن تفتح النهاردة وممكن تطلبه النهاردة وممكن تنادي عليه النهاردة وممكن تجعل من معموديتك توبة ثانية النهاردة، تبتدي بداية جديدة النهاردة. ممكن، ما دام الوقت موجود. هو الخوف، كل الخوف احسن النهاردة ده يضيع منك وتلاقي نفسك واقف قدام العرش العظيم وما تكونش لحقت الفرصة. اللي قال على الانجيل ايه؟ عظوا انفسكم كل يوم ما دام الوقت يدعى اليوم، لئلا يتقسى احد بغرور الخطيه. النهارده الفرصه متاحه، نعم، وانت بتسمعني دلوقتي الفرصه متاحه، لكن الخوف، كل الخوف احسن الفرصه دي تضيع منك وما يبقاش في فرصه. هو في حاجه بالشكل ده؟ مثل الغني والعاذر بيقول كده، بيقول ان الغني كان ندمان وبيقول له ارسل لعاذر لاخواتي، قال له عندهم موسى والانبياء. الوقت الان وقت مقبول، واليوم يوم خلاص. ان سمعتم صوته فلا تقسوا قلوبكم. افتح له، هو النور الحقيقي اللي جاي من السماء، جاي ليك، هو بعته ليك بالاسم. خلي بالك، ليس مثل أشعة الشمس المادية اللي من إما اللي تصادفه، لا، هو مش الأشعة المادية، هو ابن الله نور الآب اللي لازم يبقى رايح ليك بالاسم. لما بتقفل الباب
انت بتصد النور وبتقعد في الظلمة. لما بتفتح له بالإيمان، بالطاعة، بالتوبة، انت بتفتح للنور. لما بيدخل النور بتدخل الحياة الأبدية وبيسكن جواك. الفرصة ما راحتش، الفرصة ما تزال متاحة. مجيء الروح القدس إلينا معناه مجيء النور، مجيء المسيح إلينا. إني آتي إليكم. الآن الله أرسل ابنه إلى كل واحد فينا، أرسل نوره الحقيقي في الروح القدس. اللي هيقبله هيبقى ابن لله، اللي مش هيقبله مش هيبقى ابن لله. اللي مش هيبقى ابن لله مش هيقبل ويسكن فيه الحياة الأبدية، بل هيبقى محروم منها. فالفرصة متاحة لكل نفس. كل من لم يفتح الباب، كل من لم يتذوق، كل من أطفأ الروح القدس، كل من حرم نفسه من النور وقاعد في الضلمة، كل من الخطية معذباه، كل من إبليس معذبه، كل من هو تعبان يسمع صوت المسيح بينادي عليه وبيقول: تعالوا إلي يا جميع المتعبين والثقيل الأحمال وأنا أريحكم. لو كان الشباب اللي حكيت عليهم تذوقوا الحياة الأبدية التي في هذا النور التي يفيضها المسيح، كان عرفوا مين هو الله، وكان عرفوا ان الله مش قاعد يودي الناس في النار. ان ده الله هو مصدر الحياة ومصدر النور، وارسل حياته ونوره الى الانسان في المسيح عشان يحيا بها الى الابد. كانوا عرفوه على حياته وما كانوش نظروا اليه هذه النظرة المتشائمة. على اي حال هم بيعبروا عن اقتناعاتهم وعن تجربتهم الفعلية. والحكاية مش بالعافية، اللي ما دقش ما ينفعش يوصب عليه بالعافية. أنا بعيد كلام الإنجيل لكل واحد فيكم: الذين قبلوه أعطاهم سلطانا أن يصيروا أولادا لله. فاقبلوه الآن من فضلكم جميعا، وافتحوا قلوبكم له، وهو يدخل إليك ويتعشى معك وأنت معه كما وعد، أي يسكن في قلبك وفي كيانك. له كل مجد إلى الأبد. آمين.